ال cagettes باورو من ليدل، هادو اللي كيحطوا حدا la caisse، يعني les fruits les légumes اللي كيبقاو ليهم تما عندهم abîmés كيجمعوهم وكيحطوهم في la caisse. غادي نشوفوا هاد la cagette هادي اليوم اشنو فيها. المهم بقاو معايا باورو الكبيدات. هنا كاينه اللوبيا، هنايا كاينين جوج باكيات ديال اللوبيا، هنا كاين filet ديال الفلفله، هانتوما même abîmé ما حتى شي حاجة الصراحة. كاينه l'avocat غادي نديرها لكم و bio en plus. هانتوما هنايا انا الصراحة ما كنشريش هذه bio مع غالية، مع ملي شفت هاد la cagette يعني كاينين ربعه ديال البواكي ديال l'avocat، ها هي هنايا الصراحة ما مابينياش. هانتوما راه باورو الكبيدات، هذه مازال ما طيباش مزيان ولكن الصراحة ما مابينياش. هذا ال filet الثاني ديال الفلفله. كاين هنايا ثلاثة ديال البواطات ديال الشامبينيون هنايا الصراحة ça vaut le coup. هنا كاين الدنجال ها هو اللي pas abîmé الصراحة، يعني باقيين نصوبوا به التكتوكه ولا الزعلوك. هنا كاينه الفلفله الحمراء، غادي نشوف شحال كاينه من حبه هنايا. هانت كاينين هنا تبارك الله اربعة، هانتوما ما abîmé حتى شي حاجة، مازال وحده هنايا هي خمسة ديال الفلفلات. مطيشه هانتوما الكبيدات هنا، هانتوما شوفوا هذه بوحدها هنا في هاد ال sachet، وكاينه هاد المطيشه بحال ما هكا، شوفوا تبارك الله كي دايرة، هي طايبه خصها تكون سومه. المهم كاين هنا تقريبا à peu près واحد 2 kilos de tomates هنا مخلطين، شفتوا كاينه هذه وكاينه هذه. وكاين الفول، غادي نوريكم هنا الفول. الفول ما عرفتش واش زوين شوية abîmé ولكن نشوفوا لداخل كيفاش داير. هانتوما الكبيدات الصراحة قولوا لي رايكم، انا je trouve que ça vaut le coup la cagette ب 1 اورو من ليدل. قولوا لي رايكم واش نتوما كتشريوها؟ انا مرة كنمشي ليدل كنطيح في هاد ال cagettes هادو ديما كنهزهم.